باللي غادي ندخلو نعرفو ان شاء الله في هاد الفيديو. غنهضرو على الالغوريثم كيما مونسيوني عندي في لا فيديو هنايا. C'est une manière de résoudre les problèmes. Donc, كيفاش c'est une manière de résoudre les problèmes. عندنا un problème بغينا نديرولو la résolution ديالو. Donc, شنو كنستعملو؟ un algorithme. Algorithme بحال قلتي c'est un programme اللي كنصاوبوه باش نحلو ان بروبليم، باش نديرو لا سوليسيون ديال ان بروبليم. هو كيتكون من ان انسومبل دو ميثود، يعني فيه بزاف ديال لي ميثود باش كنتريتيو لي زانفورماسيون ديالنا و كنخرجو لي ريزولطا ديالنا. هاد لا بارتي الغوريثم سي لا باز، يعني لا باز اللي غادي نخدمو عليها باش نستافدو مزيان، ومن بعد غادي يجينا الديفلوبمون ساهل. حاجه وحده اللي غادي نولو خصنا نعرفو مزيان لي سانتاكس، ونعرفو كيفاش نقلبو لي زانفورماسيون، كيفاش نفتوهم، وكيفاش نحطو لي زانفورماسيون ديالنا نخرجوهم في النافيغاتور او بيان في دي زوطر زوتي. غادي نسيدي البروغرام ديال هاد الالغوريثم شنو غيكون فيه. البروغرام غادي يكونوا غنهضروا على لي فاريابل ليكتور اكريتور، غنديرو ان تيست لي تيست، من بعد غندوزو لي بوكل بور لا بوكل بور لي طابلو ملتي ديمونسيونيل. وغادي مازال عندنا البروغرام ديالنا طويل ان شاء الله، غادي نكملوه حتى غنوصلو غنستافدو وغادي نفهمو مزيان. دابا غنهضروا على لي فاريابل ديالنا. لي فاريابل هما لي زيليمون، هو c'est un outil de stockage d'informations. يعني كنحطو فيه الانفورماسيون، بحال شديتي واحد البواطي وسميتي واحد السميه وحطيتي فيه زانفورماسيون، اما كتبغي تاخد هادوك لي زانفورماسيون كاينين في داك البواطي كتعيطلو بهاديك السميه اللي فيه. دونك كيفاش؟ بحال مثلا جيت انا عندي دي كاز، عندي ماريو بيبي، وهاد لي كاز نسميهم بواحد السميه، بحال مثلا ديال كاز ا، كاز بي، كاز سي، كاز دي. دونك هذاك كاز ا شنو حاط فيه لي شوميز ديالو، ملي كنبغي نهز حاط فيه ان شوميز وحده مثلا، ملي كنبغي نهز هاديك لا شوميز ديالي كنمشي ديريكتومون لهاديك لا كاز ا وكنحلها وكنهز لا شوميز ديالي وكنلبسها. بحال هكا داير ان فاريابل. دونك لي تيب ديال الفاريابل كاينين ثلاثه كيما ما قلت لكم. كاين ان تيب نيميريك، هاد لو تيب نيميريك تيكون فيه دو تيب اللي هو ريال ولا اونتي. يعني ريال تيكون عدد حقيقي اللي هو 3 2 1 4 5 6، يعني ما فيهش الفاصله. اونتي اللي هو كتكون فيه فاصله 0.5 1.3 ناقص 1.2 ناقص 1. دونك هذا c'est un type numérique. Donc les chaînes de caractères ou bien alphanumérique. Donc chaîne de caractères بحال قلنا جملة أولا كلمة أولا حرف ديما تيكون بريزونطي par des guillemets. تنديرو des guillemets جناب تنكتبو لا فراز اللي بغينا نحطو أو بيان حرف ولا شنو بغينا. دونك كاين عندنا ان تيب آخر اللي هو تيب بوليان. هاد لو تيب بوليان كنستعملوه بزاف. تيب بوليان كنستعملوه بزاف، هو تيكون يا إما في يا إما فو، يا إما زيرو يا إما أن. دونك vrai ولا faux c'est un type booléen true or false. كيفاش كنديكلاريو هاد فاريابل؟ دونك كيفاش كنعطيو لافيكتاسيون ديال اون انفورماسيون اللي غتكون ستوكيا في وسط هاديك الفاريابل. دونك ديما تندير فاريابل var 1 est égal لواحد لانفورماسيون، يعني اما تكون نيميريك ولا غتكون الفا نيميريك ولا غتكون chaîne de caractères ولا غتكون بوليان. دونك باش غنبدا انا البروغرام ديالي هنايا في الالغوريثم كندير ديبي وكندير فان، وفي وسط ما بين ديبي و فان
تكون عندي لي زانستركسيون ديالي غادي نديرهم. علاش كنستعملو لي فاريابل كنستعملوهم نورمالمون باش نستوكيو لي زانفورماسيون ديالنا، ونورمالمون باش نافيشيو لي زانفورماسيون لي كاين في وسط دوك لي فاريابل ديالنا. نتمنى تكون هادشي مفهوم. غادي ندوز دونك غادي ناجوتي واحد، غادي نشرح واحد شويه ديال دونك سيبوزون عندنا ان فاريابل، نعطي لي كا كنسميو عندنا ان فاريابل ا انتيغال 30. عندنا فاريابل b égale 40. Donc, je dis, je vais dire la somme de les deux variables. Donc, on dit une variable c est égale a plus b. Donc, je vais répondre le résultat de la chacun. On voit 30 plus 40, c'est 70. Je voudrais te dire une autre astuce. مثلا في سيدي أنا دراسة كي بس a est égal donc on a chaîne de caractères مثلا lignes هادو سون دي غيومي ماشي راه دايرين بحال هكا دون دي غيومي ديما ان chaîne de caractères خصني نديرو ما بين دو غيومي. مشيت درت b est égal 3 وجمعت ما بين هاد الجوج هادو درت c est égal a plus b. هنا نعرفو شنو يعطيني، نورمالمون يعطيني ان ايرور. الايرور شناهو؟ هو ان مهدي بلس 3 عطاتني ان ايرور. شنو هو الايرور اللي عندنا؟ هو ان هادوك لي دو فاريابل ne sont pas du même type، يعني ماشي هما نفس لو تيب. يعني مهدي c'est un type de chaîne caractère و b c'est un type numérique. donc ما عمرها ما غدير لهم لاديسيون. donc القاعدة اللي غناخدو هما ان دو تيب ديفيرون عمرهم كدير لهم لاديسيون ولا كيتجمعو بيناتهم ولا كدير ليهم اي حاجة. ما عمرها يكون ان تيب دو كاركتير كديرلو لاديسيون مع ان تيب نيميريك، وهادي باينة سي لوجيك. دونك إلا كان عندي هنا مثلا ان شين دو كاركتير، مثلا نقول بونجور، هاد بونجور هادي هي درت c est égal a plus b. donc c est égal a plus b شنو غتعطيني؟ نشوف هاد الفاريابل هذا، يعني غتستوكالي فيه مهدي بونجور. واو، يعني هنا غيبان لك بأن الفاريابل تمكن لي افيكتيهم بجوج، يعني تمكن ندير لهم لاديسيون، ندير لهم الضرب، ندير لهم ناقص، لان اللي كتسماو سون دي فاريابل. بلاصة ما غنجي هنا كيمكن لي نجي ندير هنا مثلا ندير هكا هذا نفس توصل للميم تيب. غنجي سيدي هنا إلا درت est égal 30 plus b est égal a هبط
C est égal 40. Maintenant, on va B, une dot B est égal B plus. دونك الريزلت ديالنا شنو غتكون؟ هاد هادي شنو غتكون في الريزلت ديالنا؟ غادي يكون فيها بحال هكا. أول حاجة معليش أ إيكال 30 دونك ندير 30 موراها بي لوت إيت إيكال أ دونك ملي تنقول بي إيت إيكال أ راه ماشي أ زعما تبدلات يعني بي إيت إيكال أ يعني هاديك لو كونتينيو ديال هاديك الفاريابل هو اللي تيتيكالا بي عمر أ كتيكرازا ديما كتبقى هي حيت مبدلتهاش دونك غادي ندير بي هنا دونك بي إيتيكال شنو اللي عندي هي 30 سي هي 40 غادي نجي دي هي بي بلس سي بلس سي وغادي ندير إيتيكال بي بلس دونك هنا شنو عندي سي إيتيكال 40 بي دي إيتيكال بي بلس سي اللي هي بي بلس سي اللي هي 70 والأو غتكون كتساوي بي بلس أ اللي هي 30 بلس 30 بي بلس أ اللي هي 60 دونك كيمكنلي ندير لافيكتاسيون ديال ان فاريابل نحط في وسط ان فاريابل ولكن الفاريابل اللي كيكون عندي قبل ما كيتكررش كيبقى نفس تيبقى الفاريابل حقا سي ان فاريابل اللي كياخد واحد لاكاز ما كيتبدل يعني اون فوا غنشد انا هذيك لاكاز بغيت نشونجيها دونك غادي نجي مثلا لهنا وغادي نبدل ا انتيغال 40 دونك إلا قلت نقولو سيكونت إذا درت هنا قلت أ حطيت هنايا أ دونك شنو غيكون عندي هنا دونك أ إيتيغال 30 بي إيتيغال 30 مبقاش بي إيتيغال أ سي إيتيغال 40 دونك 40 دي إيتيغال بي بلس أ بي بلس أ دي هي 30 بلس أ هي 30 دونك 60 أ إيتيغال 50 ها واش بدللي دونك تشونجالي الكونتوني ديال أ دونك كيفاش غادي انا غادي هابط من الفوق لتحت دونك تشونجالي الكونتوني ديال أ هو ولا هو 50 دونك بي بلس أ إيتيغال بلس أ يعني 30 زائد 50 نتمنى تكونوا فهمتوا لو برانسيب ديال لي فاريابل غنخليكم مع هاد لي زيكزيرسيس بغيت نشوف لي ريزولطا ديالهم في لي كومونتير ندير تحت هاديك الساعة اون ديسكوت ان بو اللي عنده شي كيسيون يمكن له يطرحها يوصل عليا يحطها في لي كومونتير او بيان يحطها في واتساب جروب واتساب ديالي مرحبا بكم وغنديرو ان اوتر فيديو ان شاء الله اللي غنهضرو فيه على البروغرام ديالنا كما قلنا ليكتور اكريتور دونك في البريزونطاسيون ولا في الديسكريبسيون غتلقاو ان لين ديال واحد اللوجيسيال اللي سميتو لارب هاد اللوجيسيال يمكن لك تستعملو باش تيكزيكوتي هاد الالغوريثم هذا دونك انا حيت عندي ماك مبغاش يخدم ليا شوفو نتوما الويندوز اللي عنده ويندوز راه يمكن له انستاليه يتيليشارجي وانستاليه سامبل تو سامبلومون وديك الساعه لما فهمت فيه شي حاجه يصيفط لها